مزوينات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم طيبه ان شاء الله. اليوم غادي نديكم اكتشفت واحد المغازان في هاد لا زون كوميرسيال ديال فلوري لي زوبري في اورليون. واحد المغازان فيه غير لي بون بلان وهو سميتو البون بلان. دونك هاد المغازان نشرح لكم شويه الكونسيبت ديالو. هو تيجيب لي ديستوكاج لي فان سيري. c'est-à-dire que تقدروا تلقاو دي تروك ديال لي غراند مارك بدي بري فرانشمون امباتابل. غادي تلقاو فيه بلان تروك كيما كتشوفوا دابا. تقدروا تلقاو دي ماتلا دي لي، تقدروا تلقاو شي حاجه ديال بحال هذا. شوفوا شحال غزال. وتقدروا تلقاو دي طابل دي باسكيت كيف ما كتشوفوا. هنايا غادي تلقاو الحوايج ديال الرجال. كما قلت لكم تقدروا تلقاو حوايج دو مارك وكاع داكشي اللي كنلقاوهم فان سيري تقدروا تلقاوهم هنايا. وفرانشمون لي بري سي تري ابوردابل. كما كتشوفوا هاد لي دودون. شوفوا هنايا دايرين كلكو ستاك، راه ما كيجيبوش بزاف ديال الحوايج. عندهم كلكو بياس ولكن داكشي راه كيحمق. شوفوا الستيكان هنايا كي دايرين، سيرتو هذوك اللي في لي كولور لو روج ولو جون. ستيلات راقيين وغزالين وبياسه من الحاجه في الصراحه. هنايا غادي نلقاو صبيبطات وغنلقاو دي باسكيت اوسي وكلكو مونطو. المهم ماشي بزاف ديال لو شوا. هنا دايرين اون ديكوراسيون بلي بلانت اللي كيتعلقوا اللي محطوطين. وغادي نلقاو دي باني دو رونجمون. كاينين انواع واشكال هنايا. شوفوا هادو شحال زوينين في البلو سيل. وهنايا بارتير دايرين دوك لي باني القدام زوينين بصراحه. وفي هاد لو غايون دايرين فيه الحويجات ديال لي بيبي، كاع داكشي اللي كيتعلق بلي بيبي. وجايبين هنايا لي فان سيري ديال تو سكي اون ريلاسيون افيك لي زونفون و لي نوفوني. شوفوا هاد لو طابل باس هادي شحال غزاله وحلوه. زوينه في المنظر ديالها. وشو هاد لا ديكو عاوتاني. كاين في حقيقه اللي زوين في هذا المغازان سي كو ما كتلقاوش الحاجه فيها بزاف ديال الحوايج. راه كتلقاو بياسه ولا جوج. وسيرتو لا كانوا في هاد لي باني هادو اللي هنايا راه فرانشمون غادي تديوهم بثمن خيالي الصراحه. شوفوا هنايا كاينين دي طابلو هادو شحال فنين كيحمقوا بالنسبه اللي عندهم لا ديكوراسيون في النوار ولا في البلون ولا الدوري. وفوالا كاين هاد الجهه عاوتاني حتى هي فيها لا ديكو. هنايا غادي تلقاو دي ستيكرز. هاد الموديلات هادو كان كلشي تيقلب عليهم واحد الوقيته، ما كانوا غير في لي سيت انترنت. دابا ولينا كنلقاوهم في دي ماغازان وحتى هاد الماغازان جايبينهم. في الحقيقه هادشي غزال بزاف. شوفوا الديكور ديال هاد الكادر هذا شحال زوين. كتعلقوا لي فوطو غير بدوك القرارصات غيجيو حلوين بصراحه زوينين. عرفتوا هاد لي بواط هادو بشكل فينتاج راه خلاوني بالعقل. راه بصراحه
يستاهلوا الثمن ديالهم، دايرين 48 €، ولكن يستاهلوا. انا ما عنديش ليسباس بزاف، سينو غادي يجيني داكشي ترو انكومبري، سينو كنت ناخذهم. وهنا كيما شفتوا غتلقاو لا ديكو، لاحظت بزاف ولا هاد الديكور ديال لي طابلو فيهم دوك لي بانس كيتعلقوا فيهم تصاورات، وهاد لي بوف هادو زوينين بزاف، تري براتيك. الا ما احتاجيناهمش نطويوهم هكا ما كيقبضوش البلاصه، ممكن ترونجاو في اي بلاصه، وفيهم لي كولور ديالهم زوينين بزاف. هاد لي مابل تا هما زويونين. وهنايا غادي نلقاو غايون واحد اخر، غادي تلقاو فيه لا ديكو، غتلقاو فيه الشماع، غتلقاو فيه دوك العويدات اللي كيطلقوا الريحه، دي ستيكرز، فيه بزاف ديال الحويجات اللي زويونين بصراحه. واللي عجبني هنايا عندهم المنظرات ديال لا ديكو ديال داكشي اللي غالي، ولكن هو راه غالي، غير هو ملي كيجيبوه بالديستوكاج كيقدو يجيبوه بان بري ناقص، دونك كيبيعوه بان بري في حقيقه اللي كيكون تري اتراكتيف. هنا غادي تلقاو دي ديفيزور دامبيونس، انواع مختلفه وروايح مختلفين. خديت منهم باش نجربهم، انا كنحماق على الروايح ديال الانتيريور. وهنايا غادي نبداو بالمواعين ديال لا كويزين وكل ما كيتعلق بلا كويزين، لي بواط دو رانجمون والحويجات ديال الكوزينه، لا ديكو ديال الكوزينه، داكشي اللي كنحطو شكيلات زوينين ولوينات غزالين. بحقيقه هادشي عندهم غزال بزاف. هنا غنلقاو مقيلات، وهنايا غنلقاو كاع الادوات ديال لونتروتيان. وهنا غادي نكملوا في داكشي ديال لا كويزين. شفتوا هنايا كاع داكشي اللي كيكون في لي باني راه تيكون اصلا هو رخيص وتيزيدوا يسولديو منه، يعني نقدروا نلقاو شي حويجات اللي زوينين بزاف وثمنهم غيكون فريمون مناسب. جايبين حتى الصباغه والبابي بان، لي مارك ديالهم زوينين بزاف. وهنايا سون دي بواط دو رانجمون اوسي. في الحقيقه عندهم داكشي متنوع بزاف، وتقدروا تلقاو اي حاجه كتقلبوا عليها في هذا المغازه. بما انهم كيديروا لي دو ستوكاج، راه اللي لقاوها فان سيري ولا دي ستوكاج كيجيبوها.
غتلقاو عندهم حتى لي برودوي ديال ليسيف ولي بري ديالهم راه حتى علاقه مع لي ماغازان. وفي الحقيقه اشكال وانواع والوان ديال هادشي ديال التنظيف اللي ما بغاش يدير الميناج، والثمن في الحقيقه راه باطل. كاينين لي جيل دوش، لي صابون، كاينين لي برودوي كوزميتيك ماشي بزاف ولكن كاينين كيلكوزان. هنايا غادي تلقاو عاود دي زويل. اللي كتقلبوا على شي زيت غتلقاوه كاين حتى هو هنايا، وعندهم كلكو مارك بحال نيفيا، بحال دياديرمين، والصبايغ. المهم هاد لو غايون هذا فيه كاع داكشي ديال لي شامبوان وكل ما كيتعلق بلا سال دو بان. كاين لارج شوا اوسي ديال لي سيرفييت ولي طابي ديال الحمام، دي تروس. لي زاكسيسوار ديال الحمام. وفي هاد الغيون غادي تلقاو تو سكي اليمونتير. هنا جايبين بزاف ديال لي كابسول ديال الكافتير، كافي ولا اون بودر، بزاف ديال لي مارك. لي كابسول ديال نيسبريسو شفتهم حتى عيطهم برومو ولكن 1 اورو لا بواط، صراحه ما عمرني ما شفت. كاينه حتى كارت نوار كيتباعوا 4 وقيله في الباكيه في تقريبا 5 اورو. وهنايا غادي تلقاو بزاف ديال لي مارك ديال البسكوي والكونفليكس، كلشي باثمنه مناسبه. وما كاين غير لا مارك في الحقيقه، ما كنلقاوش هادشي اللي بري اللي شفتهم هنا ما عمرني ما شفتهم في كارفور ولا في اوشان ولا في لي ماغازان اللي كنتقداو فيهم. هاد المغازان يقدر يكون فاسيلمون ان بون بلان اللي غادي يخلينا نديرو دي زيكونومي. قبل ما نمشيو انا في الصراحه هكا غنبدا ندير قبل ما نمشي ندير لي كورس ديالي ديال الشهر. غادي نجي لهنايا قبل ونشوف، حيت كنهم لاغيفاج كل مره يمكن 2 فوا بار سيمين نجي نشوف اشنو جابو. الا كانت شي حاجه اللي مناسباني غناخذها هنا وغادي انوليها من البلايص الاخرين. تنظن ان غادي ديروا لي زيكونومي فاسيلمون. سالينا الدويره ديالنا في هذا المغازان. كنتمنى يكون عجبكم هذا لو بون بلان اللي اكتشفت لكم، زوين بزاف الصراحه. الا بغيتو ديروا دو زيكونومي هنايا غتقدروا تلقاو دي تروك اللي غيعجبوكم فريمون. كنتمنى لا فيديو تكون عجباتكم، وإلا عجباتكم بيان سور خليو لي لايك، ولا كانوا عندكم دي كيسيون خليهم لي في لي كومونتير، قولوا لي كي جاكم هذا المغازان. ومرحبا بالناس الجداد، الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه مرحبا بكم، اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كنتمنى لا فيديو ديالي تلقاكم بخير وعلى خير، وان شاء الله نقول لكم حتى لا فيديو الجايه. تهلاو في راسكم، يا بيانتو.